دابا راه تعيا ما تفهم تا وزه. ها هو دابا الكعبي، ها هو داخل فيه الحارس ديالهم ب coude، ولكن هاد اللقطة ما غوتوا عليها الفريق، ما كشكشتو، ما درتو بحال طنزانيا في ديك الدفعة ديال داك اللاعب المهاجم ديالهم اللي كان باغي يوقع ماسينا في الخطا. ماسينا غير حط يدو الاخر فرانه باش يدير راسو طايح. الا لاحظتوا رجليه هزها اليمنيه، هز اليمنية وتلاح. وحنا هنايا في هذه اللقطة ال coude في الوجه، حتى واحد فيكم، واحد اللي مشى كيجري عند الكعبي قال لي طيح، بقى طيح، بقى طيح. عاد الكعبي فطن بانه خصو يبقى طيح. عاد نتوما جيتو، حتى واحد ما بلبلها، دغيا صافي غمقوا عليكم، سكتوا، دوزتوا في جغمه ديال الماء. راه بحال هاد الكواري هادو حتى نتوما بلبلوها راه حتى الغوات داخل في المقابله، راه حتى داك تضييع الوقت ديال لا والله حكم رجع للفار ولا سكت وكذا، وتمشي تخرج توج، عاد نمشيو عند الحكم ونبلبلوها والصداع واع واع. راه هادشي باش كدي كاس افريقيا، ماشي بالكرة ولا بالرجيله ولا ب la feinte ولا بالتسديد من بعيد ولا بكذا ولا. دوقونا الدراري، الله يرضي عليكم، لعبوا معنا شوية ديال الرجوله.